بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ تَرْفَعُوا بیٹا یا وَإِذْ يَرْفَعُ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمَ إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك یس بیٹا أنت السميع العليم ربنا واجعلنا یس بیٹا مسلمين لك ومن ذريتي أمة مسلمة لك وأرنا یس بیٹا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آگے میرے بیٹے ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آگے بیٹا آياتك ويعلمهم الكتاب یس بیٹا والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ماشاء اللہ بیٹا آگے میرے بیٹے وَمَن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفيه نفسه یس بیٹا وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا آگے بیٹا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ نہیں بیٹا لَمِنَ الصَّالِحِينَ آگے بیٹا ایک منٹ اوکے إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ ماشاء اللہ بیٹا ماشاء سبحان اللہم سبحانک اللہم
وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. آگے بیٹا السلام علینا. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وعلى عباد الله الصالحين. آگے بیٹا اشہد ان لا الہ أشهد أن لا إله إلا الله وحده واشہد ان وأشهد أن محمد. محمدا عبده ورسوله. آگے بیٹا درود شریف. اللہم صلی علی محمد اللهم صل على محمد وعلی آل محمد. وعلى آل محمد. آگے بیٹا کما كما باركت کما صلیت كما صليت آگے بیٹا علی ابراہیم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آگے بیٹا اللہم بارک علی اللهم بارك على محمد. محمد آگے بیٹا وعلی كما وعلى آل محمد کما بارکت كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آگے بیٹا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لی ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدی وللمؤمنین. وللمؤمنين آگے بیٹا يوم يقوم الحساب. حساب. آگے بیٹا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ماشاء اللہ میرے بیٹے ویری گڈ بیٹا. اللہ حافظ بیٹا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.